اذا انت مبرمج مبتدئ او بتشتغل على مشاريع كتير او بتشتغل مع اكتر من تيم، فالحلقه دي تهمك جدا، خليك معايا وتابعني. السلام عليكم، انا احمد نجيب محمود، والنهارده حلقه جديده من حلقات برمجه ببساطه. النهارده حابب اتكلم معاكم عن الجيت وايه الفرق ما بينها وبين الجيت هاب والجيت لاب. ببساطه كده، لو انت شغال على مشروع معين ومعاك 2 من صحابك شغالين على نفس المشروع، وكل واحد فيكم واخد جزء معين يشتغل فيه، فعشان شغلكم يكون سليم قدامكم 3 اختيارات. الاول، يا اما تشتغل على كمبيوتر واحد المشروع يكون عليه، وانت لما تخلص الجزء بتاعك تقوم وصاحبك يجي او زميلك يجي يقعد مكانك ويخلص الجزء بتاعه، وهكذا يسلم للثالث وهكذا يسلم للرابع. او كل واحد يكون عنده نفس المشروع على الجهاز بتاعه، بس هتشتغلوا بالترتيب. الاول يخلص التاسك بتاعه، وبعد كده يبعت لك الملفات على فلاشه تحطها عندك وتعمل ريبليس للبروجكت بتاعك عشان يكون عندك دايما اخر ابديت، وبعد كده تقدر انت كمان تشتغل على المشروع وتكتب الكود بتاعك او تخلص التاسك بتاعتك عليه ايا كانت ايه هي. او المشروع يكون في مكان معين واحنا الثلاثه او احنا كل اعضاء التيم نقدر ناكسس على المشروع ونقدر نسحب الملفات عليه ونعدل عليه في نفس الوقت ومن غير اي مشاكل، وده اللي بتوفره تقنيه الجيت. طب ازاي؟ احنا في البدايه، احنا مثلا لو احنا شغالين في شركه واحده اكتر، يعني احنا تيم واحد شغالين في شركه واحده، عندنا في الشركه جهاز اسمه السيرفر، هنحط عليه المشروع بتاعنا وننصب على السيرفر ده الجيت. وبما ان احنا كلنا شغالين في نفس الشركه، يعني في نتورك واحده، اذا كلنا نقدر نوصل للسيرفر، ومعنى كده ان احنا نقدر نوصل للمشروع بتاعنا اللي على الجيت. اذا اللي نفهمه من كده ان الجيت بتوفر لنا ان احنا نشارك ملفات نفس المشروع مع كل اعضاء التيم، وكل اعضاء التيم يقدروا يغيروا في الملفات دي ويقدروا يعدلوا عليها ويكتبوا التاسكات بتاعتهم ويخلصوا التاسكات بتاعتهم في نفس الوقت اذا عايزين او اذا حابين ده. طيب عندنا مشكله تانية، هنعمل ايه اذا كان اعضاء التيم بتاعنا في اكتر من بلد مختلف؟ احنا كلنا الوقت مش في شركه واحده، لا احنا كل واحد مننا في بلد مختلفه، ممكن اللي خارج الدوله كلها او خارج البلد كلها، ومع ذلك كلنا عايزين ندخل على المشروع بتاعنا وكلنا عايزين نشتغل على المشروع بتاعنا عن طريق الجيت. تمام، هنا نحتاج الجيت هاب او الجيت لاب. الجيت هاب والجيت لاب هما تقدر تعتبرهم هو جيت اونلاين او جيت ريموتلي. تقدر ان انت تعمل اكونت على الجيت هاب والجيت لاب وترفع مشروعك عليهم. وبما اننا الجيت هاب دي حاجه اونلاين، معنى كده ان اي حد من اي مكان في الدنيا يقدر يوصل للمشروع بتاعك ويقدر يحمله ويقدر يشتغل عليه ويرفع التعديلات عليه ويرفع التاسكات بتاعته عليه. معنى كده ان الجيت لاب او الجيت هاب او غيرهم من نفس المواقع تقدر تعتبرهم هي الجيت اونلاين. ببساطه خالص تقدر تعتبر الحاجات دي جيت اونلاين عشان تحط المشاريع بتاعتك عليها، وزمايلك او اعضاء الفريق يقدروا كمان هم يحملوا المشروع ويشتغلوا ويخلصوا شغلهم عليه. تعالوا بقى نتكلم عن اهم مميزات الجيت. اول حاجه كده، لما انا اعدل في الملف ده بيتاخد منه نسخه بحيث يتعرف ان التعديل بتاعي حصل في نسخه معينه. تمام، يعني انا مثلا الملف ده كان مكتوب فيه اسمي، بعد كده عدلته خليت موجود في مثلا اسم زميلي، اوكي، فالملف ده في منه نسخه قديمه عليها اسمي والنسخه الجديده عليها اسم زميلي، هي دي النسخه الحاليه دلوقتي او اخر نسخه. او اي حد لما بيجي يحمل المشروع بيشوف اخر نسخه بس، ممكن يرجع لاصدارات قديمه عادي جدا، مفيش اي مشكله. كمان في كل تعديل، زي ما كل تعديل بيكون له نسخه على السيرفر، كمان بيكون معروف مين اللي عمل التعديل ده وعمل التعديل ده امتى، بحيث لو في مشكله معينه او في اي حاجه حصلت نقدر نرجع لها بكل سهوله ونقدر نعرف مين اللي عملها او عملها ليه او ايه السبب ان خلاه يعمل الكلام ده كله. تاني حاجة، اقدر اربط الهوست بتاعي بالجيت هاب او بمشروع على الجيت هاب او مشروع على الجيت لاب، ومجرد ما اعدل المشروع بتاعي على الجيت هاب او احدث فيه كود او احدث فيه فيتشر جديدة، على طول السيرفر يحس بالتغييرات ويبتدي يعمل ريستارت لنفسه ويسمع مع نفسه. اذا لو انا مثلا مشترك مع هروكو، ممكن اربط الهروكو اكونت بتاعي بالجيت هاب ريزوباتري، وعن طريق الجيت هاب اقدر ارفع المشروع بتاعي واي تحديث احدثه يسمع على طول في الهروكو، وكده الموقع بتاعي دايما شغال ومتحدث من غير ما ادخل عليه واقعد استخدم الفايل زيلا عشان ارفع الملفات بتاعتي عليه. لا، كل حاجه بتعدل على الجيت هاب، والجيت هاب بيسمع مع المواقع اللي هي الهوستنج وكده، والجيت هاب بيسمع مع مواقع الهوستنج عشان تعمل ريستارت لنفسها، والموقع بتاعي دايما يبقى اونلاين ومتحدث اول باول. دي طبعا بتوفر لنا وقت كتير جدا. لو انا عندي مثلا ملفات مشروع كتير، هيبقى صعب جدا ان انا اي تعديل اعدله واروح على الهوست بتاعي وارفع ملفات من تاني واخليه يعمل ريبليس ويدخلني في قصص كتير قوي انا في غنى عنها. تمام، يبقى الجيت هاب يوفر لي النقطه ديت،
وكمان الجيت لاب فيه نفس الميزه دي. تعالوا بقى نعرف ايه هي المصطلحات اللي لازم تكون عارفها كمبتدئ في الجيت. اول حاجه الريبوزيتوري، والريبوزيتوري دي معناها المستودع، يعني المكان اللي فيه البروجكت بتاعك على الجيت هاب. يعني تقدر تعتبره في الاول خالص اكن الفولدر بتاعك، تمام؟ ده الفولدر بتاعك على الجيت هاب. طبعا كل ريبوزيتوري لها خصائص خاصه بيها، ولها الهيستوري بتاعها، ولها البريميشن بتاعتها. يعني انا لو انا عندي مشروعين على الجيت هاب، مشروع A ومشروع B، فلكل مشروع بحطه في ريبوزيتوري معينه. ده افضل طريقه وده افضل حل، وهي دي طريقه تنظيميه للجيت ولمشاريعنا اللي بتكون على الجيت. تاني حاجة البرانش. ممكن يكون عندنا نفس المشروع اكتر من برانش، مثلا عندنا برانش للمصممين وبرانش للمبرمجين، اوكي، وبرانش تاني خاص بعمليه الببلش اللي انا بحط عليه الكود والكود بيسمع مع الهوستنج، ده برانش لوحده، ودول اتنين برانش لوحده. مثلا المصممين يكونوا شغالين على برانش اللي هو الخاص بيهم، يحدثوا التصميم بتاعتهم عليها، يكتبوا اكواد جديده، مفيش اي مشاكل. وكذلك المبرمجين يكون لهم البرانش بتاعهم، الاثنين ما يشوفوش شغل بعض، يكون ده شغل وده شغل لوحده، واقدر ان انا اعمل لهم دمج مع بعض عن طريق الميرج. يعني اخد مثلا برانش المصممين ادمجها مع برانش المبرمجين، عشان المبرمجين يقدروا يشتغلوا على التصميم ويقدروا يخلوه دايناميك او يبرمجوه ويربطوه بالسيرفر بتاعهم او الباك اند بتاعهم. لكن طبعا المصممين ما لهمش ان هم يشوفوا الباك اند، فعشان كده احنا بنعمل لهم برانش لوحدهم، ما يقدروش يدخلوا على الباك اند، والباك اند طبعا يقدروا يشوفوا اي حاجه، لان هم الباك اند يعني ناس عاليه جدا. طبعا مش بغلط في المصممين ولا حاجه، لا دي حاجه وده حاجه، بس بتكلم انا في نقطه البرانش ونقطه الصلاحيات للتيم بتاعي بتبقى ماشيه ازاي. ده العمليه اللي احنا قلناها دي بتوصلنا لعمليه ثانيه اسمها الميرج. الميرج ده امر بنعمل بيه دمج بين اتنين برانش في برانش جديد او مع برانش مختلف تماما او مع برانش منهم. يعني مثلا زي ما قلنا المصممين والمبرمجين، ممكن اخد المصممين احطهم في المبرمجين، ممكن اخد الاثنين مع بعض المصممين والمبرمجين واعمل لهم ميرج مع بعض واحطهم في البرانش الجديد الخاصه بالببلش. يعني بتبقى لها اكتر من قصه وتبقى لها اكتر من حكايه على حسب المشروع بتاعك وعلى حسب التيم بتاعك مقسمينها ازاي، تمام؟ في امر اسمه كلون. الامر كلون ده هو بكتبه او بستخدمه لما انا اكون لسه داخل جديد في التيم بتاعكم وداخل جديد في المشروع، فبحتاج الامر كلون ده عشان اسحب عندي الريزوباتري او البروجكت يعني، واقدر اشتغل بعد كده عليه واقدر اعمل التحديثات بتاعتي فيه، تمام؟ ممكن مش شرط اول مره، ممكن مثلا يكون الجهاز بتاعي اتفرمت او نزلت ويندوز جديد او نزلت اوبريتنج سيستم جديده، فبحتاج اعمل كلون تاني لكل المشاريع بتاعتي اللي على الجيت هاب او على الجيت لاب عشان اقدر اشتغل من تاني عليه. لان في الاغلب انت المشاريع البرمجيه مش هتحفظها خالص على الجهاز بتاعك، وانما هتخليها على الجيت هاب او على الجيت لاب، عشان ده اوفر لك واحسن ليك انك تقدر توصلها من اي وقت ومن اي مكان من غير حتى ما تفتح الكمبيوتر بتاعك، اوكي؟ في امر بعد كده اسمه الكوميت، والكوميت ده بنستخدمه لما يكون عندنا شويه تعديلات معينه عايزين نحطها او نهيئها ان هي تطلع على الريبوزيتوري بتاعنا. فالملفات بتاعتي ما بطلعهاش دايركت على الريبوزيتوري، باخدها الاول كده بعمل لها كومبريس او بعمل لها كوميت، تمام؟ وبحط للكوميت ده ديسكريبشن ايه اللي انا عملته. مثلا ممكن اقول ان انا عدلت لون صفحه معينه، عدلت حاجه معينه، زودت فيتشر جديده في الباك اند، فكل التعديلات بتاعتي دي عدلت مثلا في اكتر من صفحه او اكتر من كود، فكل التعديلات دي باخدهم كده واعمل لهم كوميت. طبعا لكل كوميت الكوميت بيكون له هاش اي دي، تمام؟ عشان اقدر بعد كده ممكن مثلا احتاج ان انا احمل المشروع بتاعي من الكوميت معينه. يعني مثلا عندي في المشروع بتاعي 50 كوميت، تمام؟ عايز مثلا احمل المشروع ده او احمل المشروع من اول الكوميت رقم 3، ان انا عايز بس الكود بتاع رقم 3 وما قبله، تمام؟ فهي بتفرق قوي انت عايز شغلك امتى. لكن طبعا انت كوسط تيم دايما بتحمل وتجيب اخر اصدارات للمشروع عشان تشتغل وتكمل شغلك عليه. بعد كده بنشوف الامر بوش، والبوش ده بناخد كل الكوميتس اللي احنا عملناها ونرفعها على الريبوزيتوري. لان يعني فتره الكوميت او المرحله بتاعت او الستيج بتاعت الكوميت دي كده لسه الشغل اللي انت عندك على الجهاز بتاعك لسه ما طلعش على الجيت او لسه ما طلعش على الريبوزيتوري. في مصطلح اسمه بول او الامر بول. البول ده ان انا بسحب الملفات من على الريبوزيتوري. يعني مثلا احنا اتنين شغالين في مشروع او شغالين في نفس التاسك، انا بخلص جزء وانت بتخلص جزء، انت لما بتخلص الجزء بتاعك بتعرفني
وبسحب بعمل بول للفايلات كلها عشان اشوف الكود بتاعك، وابتدي كمان اكمل شغل عليه واكمل الدنيا بتاعتي عليه جدا. وانا كمان مخلص اعمل بوش، وغيري يعمل بول وبوش وكوميت. وهي دي العمليات الاساسيه الخاصه بالجيت هاب اللي انت هتحتاجها اكتر حاجه يعني. تمام. مهم قوي قبل ما تشتغل في اي تاسك تعمل بول للفايلز، لان انت لو اشتغلت وجيت تعمل كوميت وبوش هيرفض، يقول لك الاول اعمل بول عشان لو في مشاكل تعمل ميرج مع نفسها وتظبطها، وبعد كده الكود يكون صافي على الريبوزيتوري سليم من غير اي مشاكل. فعشان كده الجيت هاب او الجيت مش هتسمح لك ان انت تعمل بوش على صفحه انت ما عندكش لها اخر تحديث. تمام. لازم جدا لازم قبل ما تشتغل في اي صفحه او قبل ما تشتغل في اي كود تعمل بول الاول للملفات. لحد هنا وكفايه. النهارده قلنا المصطلحات الشائعه جدا في الجيت. تمام. طبعا ممكن تعمق اكتر وتعرف اكتر لما تخش وتدرس كورس كده جيت محترم، وتعرف ايه هو جيت هاب، وتقدر تشتغل عليه كويس وترفع المشاكل بتاعتك عليه وناس يخش يحلوها لك. وبصراحه دنيا تانية خالص، وهتوفر عليك وقت كبير جدا. لازم تعرفها ولازم تشتغل عليها. تمام. اذا عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك لصفحتنا على الفيسبوك، والسبسكرايب على الشانل بتاعتنا على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.